العاب العربيات هي اكتر العاب لعبناها في طفولتنا، كراش تيم ريسنج او ماري كارت 64 او اي لعبه عربيات نفس اي مليون لعبه عربيات موجوده في الحياه. لكن مفيش حد سال نفسه قبل كده ايه اول لعبه عربيات نزلت، وليه دايما لله مليون لعبه عربيات بس الفرق هو اختلاف الشخصيات. ففي الفيديو ده هنتكلم عن العاب العربيات وازاي بقت منتشره بشكل كبير ونلاقي مليون لعبه عربيات في كل مكان، ونشوف القصه من بدايتها واول لعبه عربيات نزلت. ده المقطع اللي هنتكلم فيه عن قصه العاب العربيات. بس خلينا الاول نعرف عن العاب العربيات، لكن لو عايزين ندقق شويه فهنقول العاب السباقات، بحيث ان فكره النوع ده من الالعاب هي السباق، وانك تتسابق مع عربيات تانية وتكون المركز الاول مهما كانت اللعبه منظرها الاول او الثالث، الا ان فكرتها الاصليه هي انك تسبق المتسابقين وتكون الاول، وتصنف الالعاب دي بانها العاب رياضيه، وده هو تعريف النوع ده من الالعاب. سنة 1973 أصدرت شركة أتاري، واللي هي أسوأ شركة في العالم، لعبة سبيس ريس. فكرة اللعبة بسيطة جدا، ولا إنك لازم تتجنب النقطة البيضاء دي أو المذنبات عشان ما تخسرش وترجع للبداية وتوصل للنهاية، واللي يجيب أعلى نقاط يفوز. اللعبة باتنين ولازم واحد يسبق التاني لآخر الطريق ويجيب نقاط أكتر من التاني. في السنة اللي بعديها أصدرت أتاري أول لعبة سباق فعلا بتمشي فيها وتلف، واللي هي جراند تراك 18. واللعبة كانت عبارة عن إنك تلف الطريق كله لحد ما تكمل اللفة قبل الوقت ما يخلص. في نفس السنة سيجا أصدرت لعبة موتو كروس، لكن في أمريكا غيروا اسمها ليفونز عشان الاسم ده متعلق بشخصيه في مسرحيه الهزليه اللي هي هابي دايز، واللي كانت منتشره قوي في امريكا. واللعبه قدمت فكره مختلفه، بحيث ان اللعبه عباره عن موتوسيكلات لكن بتصميم 3 دي، ولما تخبط في الحيط تعمل اهتزاز. واللعبه كانت مختلفه عن لعبتين الاتاري اللي فاتوا. في اكتوبر سنه 1976 شركه اتاري نزلت لعبه معفنه زي وشها اسمها اكسيدس ذس ريس، واللعبه فكرتها انك تحرك عربيتك وتدوس على الناس عشان تكسب نقط ضد خصمك اللي برضه عربية تانية وبيدوس على الناس. عارفين اللعبه فكرتها زي الزفت، واخدت اللعبه انتقادات كتير من وسائل الاعلام، بيكون ان اللعبه فكرتها عنيفه جدا وكانت فضيحه لاتاري، لكن ده اعطى شعبيه للعبه بشكل كبير. في سنه 1977 اصدرت اتاري لعبه سوبر باك، وكانت لعبه مهمه وقتها، وده بسبب انها كانت اول لعبه تعمل النظام اللي هو تحويد يمين وشمال، لكن باقي الالعاب كانت كاميرا واقفه وانت تتحرك او تمشي مستقيم. بالاضافه للعبه اصدرت من سيجا اسمها توين كارز تي تي. وفي سنه 1979 نزلت لعبه ذا درايفر من كاسكو، وكانت عباره عن لقطات وخلاص، بس انت بتحرك عجله السواقه يمين عشان يمشي يمين. باختصار تعطي اوامر للعبه عن طريق عجله القياده والدواسه والى اخره. واللعبه كمان نزلت في نفس السنه باسم فيكتور بيمز سبيد فراج، وكانت مميزه جدا وسابقه لعصرها، بحيث ان اللعبه تميز بانها ثلاثيه الابعاد ومن منظور الشخص الاول، وكانت فكرتها عجبت الناس كلها الفتره دي.
سنة 1980 أصدرت شركة نامكو لعبة رالي إكس، ودي أول لعبة كانت تستعمل موسيقى في الخلفية، وأول لعبة تستعمل التحريك الكامل فوق تحت يمين شمال، وكانت فيها رادار بتحدد لك فين العربيات. فكرة كانت عبقرية وقتها. في سنة 1981 نزلت لعبة أبلاين سكاي من شركة تايتو، لعبة بسيطة وهي عبارة عن إنك تحاسب من الشجر والطوب اللي قدامك وأنت بتمشي بالزلاجات وبتمشي بناحية عمودية. في نفس السنة أصدرت سيجا لعبة تيربو، ودي أول لعبة سباق كانت تستعمل النوع ده من الألوان. في سنة 1982 وأكثر لعبة تأثيرا في السنة دي كانت بول بوزيشن، هي دي اللعبة اللي تتقال عليها لعبة سباق، واللعبة بين تطوير شركة نامكو ونشرها لأمريكا الشمالية هي أتاري. واللعبة دي كانت مختلفة تماما، دي أول لعبة بتقدم حلبة سباق حقيقية، وإنك لازم تسبق باقي العربيات وتكون المركز الأول. وفكرة اللعبة دلوقتي لسه معتمدة في باقي ألعاب السباق حاليا، رغم إنها مش أول لعبة تقدم سباق ثلاثي الأبعاد عشان لعبة سيجا تيربو سبقتها، لكن بحسب إلكترونيك جيمز إنها لعبة مختلفة، وإنها مش مجرد 4 عجلات واقفة في الطريق وأنت بس بتتحرك يمين وشمال أو قدام وورا. لكن اللعبة دي قدمت فكرة ثانية، وهي إنك فعلا أنت بتسوق وتمشي وتميل بالعربية. وعلى حسب IGN فهي أول لعبة تستعمل حلبة سباق حقيقية، ودي كانت أشهر وأنجح لعبة وقتها في أمريكا الشمالية سنة 1983. لكن في نفس السنة سنة 1983 أصدرت شركة كانيكو لعبة رولر ايسيس، لعبة تسلق على الطريق. سنة 1984 نزلت ألعاب سباق كثير من نوع الليزر ديسك، سيجا GB وورلد، ليزر جراند بريكس، يونيفرسال ستوب جير، تايتس كاسمس سيركل. وشركة تايتو كمان نزلت لعبة باجي تشالنج، لعبة سباق في التراب، ايرونز ذا باتل رود، هي لعبة سيارات بتضرب بعض بالكرات. الفترة دي كانت أجهزة الألعاب والأركيد صعبة، فلما يحطوا ميزة جديدة في ألعاب السباق أحيانا بيضحوا بحاجة معينة بسبب ضعف الأجهزة في الوقت ده. بس ده مش معناه إن كان في نقص كبير أيام زمان، لأن في سنة 1984 جيف جرامند أصدر لعبة تحاول تحاكي فعلا السواقة بالمنظور الأول، وإن في إعدادات سرعة وعجلة قيادة، وحاول يخليها نفس سباقات بريتش فورمولا. وصدرت اللعبة لجهاز BBC مايكرو كمبيوتر، واللعبة مش رسمية ففي اختلافات في اسم اللعبة وكده، لكن اللعبة على الأقل قدمت بعض الواقعية في الوقت ده. في سنة 1985 سيجا أصدرت لعبة هانك أون، لعبة سباق موتوسيكلات واستخدمت تقنية رد الفعل إجباري إنك تمشي على الجنب بطريقة معينة وإلى آخره. ودي من أولى ألعاب ال 60 بت على أجهزة الأركيد اللي عملت تدرج في الرسوم وخلتها ثلاثية الأبعاد ومعدلات عالية. في سنة 1986 أصدرت شركة تورال لعبة تيربو اسبوريت. في نفس السنة سيجا طورت لعبة اوت ران، وكانت من أكثر الألعاب المحبوبة من ناحية الرسوم في الوقت ده، واستعملت وحدتين CPU من موتوريلا 68000 لمحرك السواقة. واللعبة مختلفة تماما بحيث في تأثيرات للتراب في الخلفيات، كأن اللعبة لها حياة، واللعبة لها 5 نهايات على حسب الطريق اللي دخلته. اللعبة كانت مميزة جدا في الوقت ده. في السنة اللي بعدها أصدرت شركة سكوير لعبة رات ريسر، واللعبة دي من أولى الألعاب اللي تستعمل ثلاثية الأبعاد المجسمة. وفي نفس السنة أتاري طورت لعبة رود بلاسترز، وشركة سيباسي سوني نزلت لعبة باريس داكر رالي سبيشال، وهي لعبة مختلفة بتتميز بعربيات داك رالي اللي ممكن تضرب بالرصاص، وممكن انك تخرج من العربية وتستكشف المكان عشان تشيل العوائق اللي قدامك وتكمل الطريق، وفي بعض الأحيان تنتهي من أسطول الطائرات والدبابات. في نفس السنة شركة نامكو أصدرت لعبة ويننج ران. في سنة 1989 أصدرت أتاري لعبة هارد درايفر، زي أي لعبة أركيد بدأت تستخدم الأضلاع الثلاثية الأبعاد وإنك تقاتل اللعب أثناء المنعطفات. في نفس السنة مجموعة باسم بابايرس ديزاين جروب اللي ما بقتش موجودة دلوقتي عملت لعبة انجن ابوليس 500 ذا سيميوليشن، ودي كانت محاولتهم الأولى إنهم يعملوا لعبة محاكاة سباق، واللي حازت على إعجاب النقاد وناس كتير. ومطورين اللعبة هم ديفيد كيمر وعمر الخضيري، وتعتبر أول لعبة محاكاة سباق على الكمبيوتر، وقدمت رسومات ثلاثية الأبعاد متطورة وقتها، وقدمت خيارات أعداد وإخفاقات السيارات والتعامل معاها. على عكس معظم الألعاب وقتها حاولت اللعبة محاكاة الفيزياء الواقعية والقياس عن بعد، زي عدم التماسك أثناء إجراء انعطاف عالي السرعة، وإجبار اللاعب على تبني خط السباق المناسب. وضمنت اللعبة إنك تقدر تعدل في عربيتك وتغير بعض الحاجات. صح إن وقتها الموضوع ما كانش دقيق كويس، إلا إنها عملت أكوام حلوة ومثالية. اوه التسعينات.
سنة 1992 كانت بطولة العالم لسباقات فورمولا 1، واستمرت البطولة لحد ما تم إصدار لعبة كرامنز فورمولا في السنة اللي بعديها، واللي كانت مليانة تفاصيل أول مرة تكون في لعبة حاسوب في الوقت ده، لكن النسخة الأمريكية ما خدتش ترخيص رسمي من قبل الاتحاد الدولي للسيارات، فتمت إعادة تسمية الفرق وكل حاجة. في الطرف الثاني سيجا طورت لعبة فورتشوا ريس، على الرغم من انها مش اول لعبة سباق مع رسومات ثلاثية الالعاب سبقتها هارد درايفن وويننج ران، لكنها قدرت تجمع الميزات من كل لعبة في الوقت ده، وعملت رسوم ثلاثية الابعاد نظيفة وجميلة، وده اللي عمل الاسس لالعاب العربيات القادمة. في نفس السنة نينتندو عملت لعبة سوبر ماريو كارت، واللي هي مجمعين شخصيات ماريو في لعبة سباق عربيات، حاولت تعطي جو ثلاثي الابعاد زائف لكن ما نجحتش اول الحركة دي. ففي سنة 1993 اصدرت شركة نامكو لعبة ريج ريسر، فبدأت هنا الحرب بين شركات الالعاب لعمل لعبة سباق متعددة الاضلاع. اصدرت سيجا لعبة تيتونا يو اس اي، وهي من اولى الالعاب اللي احتوت على اضلاع منسقة ومفلترة. جت شركة اي وعجبها الوضع ده، لعبة عربيات فلوس بوف، دخلت بلعبتها نيد فور سبيد اللي هتكون من انجح الالعاب السباقات في العالم. في نفس السنه جت شركه ميدواي بلعبه كراسن يو اس اي. سنه 1995 نزلت لعبه سيجا رالي تشامبيونشيب من سيجا. اللعبه اظهرت اسلوب جماعي تنافسي في اللعبه، وهي اول لعبه بتسوق في اسطح مختلفه نفس التين والاسفلت، وبخصائص احتكاك مختلف وتغيير طريقه تعاملك مع العربيه. في سنه 1996 نينتندو نزلت لعبه ماريو كارت 64، وكانت تكمله لعبه سوبر ماريو كارت، لكن كانت في اختلافات بحيث ان شخصيه لاكاتشو تقدر تسرع عربيتك او تنقذك لو وقعت بره، مش هتخسر نفس لعبه سيجا اللي اتكلمنا عليها من شويه. ماريو بتركز على بعض السباقات والعناصر اللي بتستخدمها عشان تفوز وتكون المركز الاول. اما بالنسبه للاتاري فهي ما انضمتش في جدول الالعاب ال 3 دي في الوقت ده، بحيث ان فتره التسعينات كانت فتره مولعه بالالعاب ال 3 دي، وكانت خلاص اي لعبه 3 دي كل بيجيبها، عكس العاب ال 2 دي بدات تدفن، لان الالعاب ال 3 دي كانت حاجه ثوريه وتقنيه جديده في الوقت ده. لكن اتاري رجعت وشركه تاني سنه 1997 بلعبه سان فرانسيسكو راش. في نفس السنه نزلت لعبه جراند تريزمو على بلاي ستيشن 1، وكانت اكتر لعبه محاكاه عربيه فعلا وقتها، وقعدت يجي 5 سنين قيد التطوير من سنة 1992، واللعبة كانت تتيح إمكانية اللعب لكل اللاعبين من أي مستوى. اللعبة عرضت اختيارات ضبط كثيرة ودقيقة، وقدمت وضع مهني مفتوح بحيث إن اللعبة تخليك تلعب وتجيب رخصة قيادة وتبدأ رحلة السباقات والبطولات، واختيار حياتهم المهنية تكون عاملة إزاي. وأصبحت سلسلة جراند تريزمو هي ثاني أكتر ألعاب سباق نجاحا في العالم، وبقت أكتر من 80 وحدة حول العالم اعتبارا من إبريل 2018. بحلول سنة 1997 نفس السنة الكمبيوتر اتطور شوية، بدأ يقدر يعرف يطلع جودة رسومات نفس ألعاب الأركيد، وده بسبب المسرعات ال 3 دي اللي نزلت نفس 3 دي اف اكس فودو، وكانت أسرع المعالجات تقدر تحاكي الفيزيائية الواقعية والتحكم في الرسومات والعربية. فسنة 1998 نزلت لعبة لعالم الكمبيوتر وهي كولين ماكري رالي، وكانت محاكاة شبه نجاح الألعاب الرالي اللي ما كانتش متاحة غير للعبة سيجا رالي، ولعبة على الكمبيوتر برضه باسم مونتر هيد عشان تكون برضه ملائمة لجو الكمبيوتر. في نفس السنة سيجا اصدرت لعبة تيتوني يو اس اي 2، وهي واحدة من اولى الالعاب السباق اللي بتتميز باعطال ورسومات واقعيه بشكل كبير. سنه 1999 نزلت لعبه كراش تيم ريسنج من شركه نوتي دوغ. في نفس السنه بقت بعض العاب العربيات بتاعت عالم مفتوح وحر شويه نفس ميد تاون ميتنس على الكمبيوتر، تخليك تشوف نسخه مبسطه من مدينه شيكاغو باستخدام مجموعه مركبات ويروح في اي مسار. بالنسبه للاركيد فسيجا نزلت لعبه كريزي تاكسي، وهي لعبه بتكون سواق تاكسي وتوصل الناس للمكان المطلوب في اسرع وقت ممكن. في لعبه مشابهه برضه من سيجا وهي Emergency Call Ambulance بنفس طريقه اللعب تقريبا، يعني خد المريض وروح للمستشفى في اسرع وقت ممكن. واصبحت الالعاب اكثر واقعيه بصريه، وبعض العاب الاركيد بقت تحتاج 3 شاشات عشان توفر اطالات محيطيه. في سنة 20 قدمت شركة انجل ستوديوز اللي معروفة دلوقتي باسم روك ستار دييغو لعبة ميد نايت كلاب ستريت ريسنج، أول لعبة سباق في عالم مفتوح بحيث إنك تمشي في أي مكان أنت عايزه. ونزلت اللعبة في الجيم بوي أدفانس وبلايستيشن 2، واللعبة سمحت في السواقة في مكان في لندن أو نيويورك. بدل ما استعملوا المسارات المقفولة للسباق استخدمت اللعبة نقاط تفتيش في خريطة التجوال على إنها سباق، ده اللي منح اللعبة اختيار إنه يختار اختصارات مختلفة أو النقاط التفتيش الخاصة بالسباق. في سنة 2001 أصدرت شركة نامكو لعبة وان جيم ميد نايت، واللعبة الحقا اترقت ل وان جيم ميد نايت ار، واصدرت اللعبة على بلايستيشن 2. وبعدها جت فترة ألعاب الكارد، بحيث إن بقت الألعاب السباق خفيفة عبارة عن كم شخصية تتسابق وتروح مسارات مختصرة أو غير عادية وتاخذ صناديق والى آخره، نفس فكرة ماريو كارد أو كراش.
كان في فتره العاب الاركيد والاخر، لكن ما حبيتش اطول الفيديو اصلا، مين مهتم بالاركيد؟ لكن لو عايز تعرف الموضوع متعمق فيه اكثر هسيب لك موقع ويكيبيديا اللي اخذت منه كل المعلومات اللي في الفيديو. طيب ليه كل شويه نلاقي لعبه كارد جديده؟ لان واحد، هي فكره جاهزه، بدل ما تفكر بفكره لعبتك والاخر، لا، جيب اي شخصيه واصحابها وحطها في عربيات. 2 سهوله التطوير، اللعبه سهله التطوير وفكرتها واضحه بدون تفكير، بس حط شويه صناديق وعربيات تتحرك ومره مركز اول وثاني والاخر. الفلوس كل واحد محتاجها، لكن احيانا في بعض الاوضاع الشركه عايز تعمل اي حاجه رخيصه بس عشان الفلوس، ويحط لك اي لعبه متكرره عباره عن عربيات. في ناس هتفتكر بعد الفيديو ده اني فان لالعاب العربيات، لكن في الحقيقه لا. اللي خلاني اعمل الفيديو واستمتع فيه ان ازاي الناس زمان كان بينبهروا من ابسط الحاجات، ازاي طورنا باللعبه تافهه بتعدي من المذنبات لالعاب سباق قويه جدا وجرافيكها رهيب، ازاي الناس ايام زمان كانت عايشه مع الالعاب دي، ازاي الاجيال الالعاب اللي فاتت اتطورت بشكل كبير. فعلا عالم الالعاب الريترو جميل وفي متعه في كل حاجه تبحث عنها، واللي خلى فعلا العاب الريترو لها طعم هو افكارها وعدم وجود عوائق او شحت فلوس. فعشان كده ما تستغربش ليه في ناس حواليك بتلعب العاب الريترو، حتى لو تشوف انها فكره غبيه وانهم ازاي بيلعبوا العاب قديمه. تذكر ان الالعاب القديمه هي اللي اخترعت الاسس للالعاب الجديده.